صالون درة الإسكندرية، تاريخ من الحب والعطاء. نادية فتيحة، عضو اتحاد كتاب مصر، مؤسس صالون درة الإسكندرية الثقافي، مسجلة في دليل الكاتبات المصريات، صدر لها 6 دواوين شعر بالعامية المصرية: ديوان ذكريات، شقاوة روح، محتاجة ليك، فتافيت سكر، حكايتي معاك، حتة مني، الفائز بالمركز الأول على مستوى مصر في مسابقة الأستاذ عماد قطري. شاركت ماديا وإداريا في ندوات صالون شموع، وفيه عملت على اكتشاف المواهب من شباب المبدعين عن طريق عقد المسابقات النصف سنوية ومنح الجوائز التشجيعية المادية والعينية. أقامت حفلا للأيتام بمدينة طنطا بالتعاون مع نادي أدب قصر الثقافة، وفيه أيضا تم تكريم 10 أمهات مثاليات مصريات وأعطائهم جوائز مادية رمزية وشهادات تقدير. تم المشاركة في مهرجان بكنيسة العذراء بمحافظة البحيرة للتأكيد على الوحدة الوطنية. عملت كمراسلة لجريدة الرأي للشعب في الإسكندرية، ومن خلال هذا العمل نشرت أعمال شباب المبدعين لتحقق لهم الانتشار، وعملت أكثر من تحقيق صحفي من أهمهم مع الدكتور محمد زيدان رئيس الإقليم سابقا، مع المسؤول الثقافي في اتحاد كتاب الإسكندرية، وآخر مع مدير قصر ثقافة الشرق. تم مناقشة مشاكل الوسط الثقافي وعرض الحلول والاقتراحات من خلال اللقاءات التلفزيونية التي نشرت على اليوتيوب واللقاءات الصحفية بالجرائد. اهتمت بتكريم رموز المبدعين في الساحة الأدبية بمختلف المحافظات. تم عمل إفطار جماعي في رمضان لبعض مبدعي الإسكندرية. سافرت إلى تونس بدعوة من وزارة الثقافة التونسية لحضور مهرجان الإبداع ضد الإرهاب في مدينة سيدي بوزيد في إبريل 2016. سافرت إلى المغرب بدعوة من وزارة الثقافة لحضور المهرجان الدولي للشعر والزجل في مدينة كازابلانكا في مايو 2016. رحلة البحث عن التميز. في رحلة البحث عن التميز والخروج عن المألوف تم عمل مناظرة بين شباب المبدعين فوق 20 والمبدعين فوق 50 بمختلف المحافظات لرصد الجديد في الألفاظ والمصطلحات والتغيير الذي أدخله الشباب على الشعر بأنواعه، مستعينة بأساتذة ونقاد للرصد والتعليق. وكانت من أنجح الندوات، وحصدت أكبر عدد جمهور شهدته ندوة في ذلك الوقت. تم تقديم مناقشة حول الأدب النسوي برعاية نادي أدب قصر ثقافة التذوق بسيدي جابر. تم استضافة أستاذ في جامعة الكويت أثناء أجازته لمصر ليتحدث عن الحداثة في الشعر. تم عمل مبادرة لقراءة المزيد من الكتب والدواوين مجانا بطلب إحضار من كل مبدع ما يحتفظ به من دواوين أو كتب فرغ من قراءتها وعرضها في استراحة الصالون لاستبدالها بكتب أخرى. تم استضافة الدكتور يسر العزب ليتحدث عن تجربته الشعرية. تم استضافة الناقد أحمد إسماعيل والناقد أيمن بكر للتحدث عن النقد الإبداعي. وقع عليها الاختيار لتكريمها ولتمثيل الإسكندرية من نادي نقابة المهندسين يوم تدشين الصالون الثقافي، وفيه
لقبوها في الحفل بدرة الإسكندرية، فكان تكريما من نوع آخر. توالت الاستضافات في مختلف المحافظات لصالون درة الإسكندرية، من نادي أدب قصر ثقافة مطروح بدعوة من الأستاذ الشاعر علاء أبو خلعة، من نادي أدب قصر ثقافة طنطا بدعوة من الأستاذ الشاعر محمد سامي، من نادي أدب قصر ثقافة بيل بدعوة من الأستاذ الشاعر أيمن بكر، من اتحاد كتاب مصر بالزمالك في القاهرة بدعوة من صالون الأستاذ الشاعر عاطف الجندي، من كلية العلوم جامعة القاهرة بدعوة من النشاط الثقافي باتحاد طلاب الجامعة، من كلية الآداب جامعة طنطا سنة 2013 وسنة 2014 بدعوة من النشاط الثقافي باتحاد طلاب الجامعة، من كلية إعلام جامعة فاروس بالإسكندرية بدعوة من الأستاذ الإعلامي عبد الله عبد الصبور، من النشاط الثقافي لنادي نقابة المهندسين بالقاهرة بدعوة من كبير المهندسين الشاعر إبراهيم حسنين، من صالون الأستاذة ميرفت جابر بالقاهرة بدعوة من الشاعرة ميرفت جابر مؤسسة الصالون، من نادي أدب إدكو محافظة البحيرة بدعوة من الأستاذ الشاعر محمد السنهوري والأستاذ الشاعر أشرف السنهوري، من نادي أدب قصر ثقافة المنصورة بدعوة من الشاعرة رشا الفواني والأستاذ الشاعر علي عبد العزيز، من اتحاد صالونات مصر والعرب بدعوة من مؤسسي الشاعر الدكتور محمود حسن، من رابطة كلمات ليست كالكلمات بدعوة من مؤسسها الأستاذ الشاعر منعم العزومي، من نادي أدب قصر ثقافة أبو البطامير بدعوة من أمين عام المجلس الأستاذ محمد حسن، من نادي أدب قصر ثقافة الدلنجات بدعوة من الأستاذ محمد عاشور، من ملتقى نبض المعاني للثقافة والفنون في قصر ثقافة دمنهور بدعوة من الفنان الأستاذ أحمد فهمي، من صالون الشاعرة الدكتورة غنية عبد الرحمن في نادي اجتماعي بمحافظة قنا، في نادي أدب قصر ثقافة الأقصر بدعوة من رئيس نادي أدب قصر ثقافة الأقصر، من نادي أدب قصر ثقافة إسنا بدعوة من الأستاذ الشاعر حمادة النخيلي والأستاذ صالح الشاروني، من نادي أدب قصر ثقافة أسوان بدعوة من الأستاذ علي طلحة، من نادي أدب قصر ثقافة البداري بدعوة من الأستاذ الشاعر صبرا سالم صبرا، من قصر ثقافة أسيوط محافظة أسيوط بدعوة من الأستاذ الشاعر محمد جابر المتولي، من أكاديمية الزهراء بالإسكندرية بدعوة من مؤسسها الأستاذ الشاعر هاني السعداوي. ومن الأنشطة الأخرى الاشتراك كعضو هيئة تحكيم في مسابقات نصف سنوية لصالون شموع، عضو هيئة تحكيم في مركز شباب مدينة العبور محافظة القليوبية، عضو هيئة التحكيم في مسابقة لطلاب وطالبات كلية علوم جامعة القاهرة، عضو هيئة التحكيم في مسابقة حمسة للفنون والآداب، عضو هيئة التحكيم في مسابقة فورية في الشعر والإلقاء بقصر ثقافة طنطا بجوائز مادية وشهادات تقدير، عضو هيئة التحكيم في مسابقة سقية الإسكندرية السنوية لاكتشاف المبدعين من الشباب، عضو هيئة التحكيم الدولية في المهرجان الدولي للشعر والزجل في كازابلانكا بالمملكة المغربية. الجوائز والتكريمات: كثير من الدروع وشهادات التقدير من صالونات ونوادي أدب وقصور ثقافة واتحاد كتاب وكيانات أدبية لهم جميعا كل التقدير والاحترام. التقدير الأسمى والأعلى والأحب إلى النفس والقلب هو الحب، والحب من جمهور درة الإسكندرية داخل جمهورية مصر العربية وخارجها، والمنتشرة من أقصى الشمال بالإسكندرية ومطروح إلى أقصى الجنوب حتى الأقصر وأسوان والبدائل، ومن المملكة المغربية غربا مرا بالجزائر وتونس
إلى العراق والأردن ولبنان وسوريا والسعودية وفلسطين. تحية إلى درة الإسكندرية.